اهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايلكم فيديو جديد. النهارده هنعمل السمك مع بعض بطريقه حلوه جدا. جبت السمك نضفته، او بتجيبيه متنضف من عند بتاع السمك. وبعد ما خلاص نضفته وشطفته كويس، رشيت عليه ملح من بره ومن جوه، واسيبه كده حوالي نص ساعه يتملح معايا، علشان يبقى اللحمه بتاعته مش عدمه. خلاص هنجيب بقى ايه 4 5 فصوص توم كده كبار، ومعاهم فلفل حار وبارد احمر اخضر اللي عندك حطيه. انا بحب الفلفل يكون حراق. دقيته كويس بالهون، بملح بس. خلاص. وبعد كده حطيت خل وحطيت ليمونه. حطي حوالي نص كوبايه خل. عايز تحطي ليمونه 2 براحتك. حطيت معلقه صغيره كبير يعني مليانه كمون، وزيها معلقه كزبره. بس كده. وهقلبهم كويس جدا وهدوق الملح بتاعي. لقيت الملح مناسب تمام هحشيه. عايزه ملح تاني هزود ملح. حشيته بقى كده بالطريقه ديت. اهم حاجه تسيبيه في التتبيله كده حوالي ساعه. هيشرب بقى من التوم والكمون والخل والليمون، يبقى حلو جدا. هسيبه بقى كده، وتعالى اقول لكم هنعمل ايه بعد ما على ما السمك بتاعي يتشرب. هجيب حله واحط فيها بصلتين كبار، وزيت يكون نص كوبايه زيت. خلاص. وهحمر البصل في الزيت لحد ما يوصل للون دوت. وبعد كده هنزل بالميه او بالرز. انا نزلت بالميه الاول. انا مثلا هعمل كوبايتين رز، احط قدهم ميه. خلاص. ما تخليش الميه كتيره، علشان ده مش رز بشعريه. خلاص، علشان ما يعجنش منك. حط بقى مكعب من المرقه، ملح كمون كزبره، وهسيب الميه تغلي. وهملحه كويس جدا. وهكون غسله الرز ومصفياه. وهنزل بالرز في الميه، وهسيبه بقى لحد ما يتشرب. اهم حاجه ما تبقاش الميه كتيره. وهسيبه لحد ما يتشرب. وبعد كده ايه اوطي عليه واسيبه بقى على النار، يعني اوطي عليه شمعة كده. وهجيب دقيق وهعمل السمك بتاعي في الدقيق. وزيت يكون نضيف يا ريت يعني. هعرف ازاي ان الزيت سخن معايا؟ هنزل فيه بشوية دقيق، هلاقي ان الزيت سخن. هنزل بقى بالكمية المناسبة في الطاسة. زي ما انتوا شايفين كده، النار تكون متوسطة. ما تكونش عالية. ولو انتوا اول مرة بتشوفوني، ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس تختاروا الكل، علشان كل ما انزل فيديو جديد يوصل لكم. كده خلاص. بعد ما احمر من الناحية اللي تحت بقلبه على الوش التاني، لحد برضو ما يتحمر. النار تكون متوسطة مش عالية قوي، علشان ما يتحمرش من بره ويبقى ني من جوه. وما يكونش واطية خالص يشرب الزيت. وكده خلاص بعد ما اتحمر. وادي الرز شكله جميل جدا. وعملت شوية سلطة. ما تنسيش بقى تعصري ليمون على